اخوان، يلا نشوفوا هذا الفيديو هذا ديال هذا السيد هذا شنو كيقول. وهذا السيد هذا اللي كنهضر عليه دابا راه حاليا في الحبس بتهمه اختلاس اموال عموميه، حيث كان رئيس جماعة ديال الفقيه بن صالح، هو اللي كان دار ولده العرس ب2 المليار في 2019، ونط عليه السعره على هذا العرس هذا، ومشاو بحثوا معاه من اين لك هذا، مين جبتي هذه اللعاقه، ولقاو غير كيختلس في الاموال العموميه. ودابا حاليا راه مازال في الحبس. وهذا اللي تيقول لك انا خسرت 16 مليار، هذا غير شريكو. علاش دابا الناس كيشركوا مع هاد البرلمانيين ومع هاد الناس المعروفين؟ باش كيبغيو يتحماو فيهم. جيتو نتوما بغيتو ديروا قصر الضيافة ياك، وخديتو رخصه ديال اسطبل الخيول، زعما غنبنيو كوري ديال العودان، وانتم باغيين تبنيو قصر تبقاو تكريو الحفلات والاعراس وشوف شنو باغيين ديروا فيه نتوما، وبغيتو تحايلوا على القانون. دابا في 2022 سحبوا له الرخصه، يعني سحبنا لك الرخصه، حبس الشريف، ما تزيدش تبني. نتوما قلتوا غنزيدوا نبنيو على ما تبرد القضية ونسيوهم. جا السيد عبد الوافي الفتيت عاد وزير الداخلية خطب، راك سمعتوه، قال لك اللي دا شي لعبه. السلام عليكم الاخوان، بخير؟ كي دايرين نتوما؟ شي واحد يلا بالخاطر ونخرجوا معاه. الاخر واللي ما مشاش وشارك هو برلماني سابق، حاليا مازال في الحبس، شريكو راه في الحبس. على بركة الله. البرلماني شريكو دابا راه في الحبس، اللي كان رئيس جماعة سابق شي 40 عام هو رئيس جماعه، عصر الميزانية ديال الميزانية العمومية كلها عصرها في جيبو، وراه دابا في الحبس كيتعاقب. هي وزارة الداخلية اللي فاقت من القلبه، اللي عنده شي فلطه دابا يزيد لقدام. ها وجدوا راسكم للمعركة يا ولدي.